السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات تقنية. هذا الفيديو خاصة بالجماعة اللي يحوسوا يروحوا تونس ويحوسوا يخرجوا 750 اورو. ما هي الطريقة؟ ما هي الشروط باش تحصلوا على منحة 750؟ وباش تعرفوا كلشي بالتفاصيل، قبل ما تفرجوا الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة تفعيل الجرس باش يكون جديد. نبداو على بركة الله. اولا باش تقدر تخرج 750 في احد البنوك الجزائرية وتدي معك تونس، اولا لازم يكون ال passeport تاعك، اولا لازم ما يكونش ميت passeport، ما يكونش انتهاء صلاحيات خاصة بال passeport. ولازم لك ال passeport اذا كان جديد، في حالة اذا كان جديد اقل يكون عنده 6 اشهر كما نقول احنا مفعل. هذه حاجة ثانية. حاجة ثالثة خاوتي، باش تقدر تخرج 750 لازم يكون عندك بعض الشروط. لازم تكون اذا كان ال passeport تاعك قديم ومثل ما نقول احنا خرجت مسبقا، اذا خرجت وعاودت خرجت اورو، لازم لك هذه السنة، مثال نقولوا في 2024 خرجت رحت تونس وعاودت دخلت ومن بعد خرجت او تاع 590 تاع 95 اورو، ومن بعد دخل عليك 25. احنا في 2024 خرجت ودخلت عليك 2025، وخرجت في 2024 خرجت 95، هنايا ما عندكش حق. علاش؟ في 2024 خرجت 95. باش تقدر تخرج 700 750 لازم لك عندك زوج حلول: اما ترجع 700 ترجع 95 اورو باش تدي 750 اورو، ولا في نفس العام تخرج باش عام الجاي تخرج 750. معناها تخرج في 2025، 2026 تخرج تكون عندك منحة تاع 750، صح. وباش تقدر مثال يعطوك 750 لازم لك قبل 3 ايام، قبل 3 ايام قبل ما تروح لازمك تخلص القيمة تاع منحة 750، حوالي طلع 11 مليون و250. هذو هما الشروط نتاع 750. عجبكم هذا فيديو ما تنسوناش بالاشتراك وتفعيل الجرس باش تكون جديد. والسلام.